رئيس بغل، راجل الزهرة الفايحه. هذا من اللي يحل ال live، من اللي يدير live، وهو الاخطاء الاخطاء، الكذب، خطا، كذبه، كارثه، خطا، كذبه، كارثه، كارثه، خطا، كذبه. المهم دار ساعة و40 دقيقة ومقصينها وعادلينها، معناها باللي هو prépara ال live هذاك وعنده سمانه، يا سمانه، وكل يوم جرجرينه في المراديه هذيك، ها ارواح نتايا وذيك كيف اسمها، والزهرة تعيط وخالد النقش يعيط، وارواح انت يا بابا، ها واحد النقش، ارواح، هم راح يديروا live، هم راح يديروا خطاب. المهم باش خرجوا هذيك ال 140 دقيقه، 15 يوم وهم يجرجروا فيه في المراديه، الكبول هذا تاع تبون، 15 يوم وهم يجرجروا فيه باش دار، باش قصوا فيديوهات وداروا 100 ماشي 90، 90 دقيقه، ساعة ونص، ساعة ونص، ماشي 41. ايه المهم ساعة ونص، واحد ساعة ونص، ماشي 140 دقيقه. باش دار ساعة ونص تاع خطاب ولا مهم، وكل وهذوك الصحافة هم دقيقة رايحين يخراو، رايحين يبولوا. علاش؟ يا 15 يوم هما معاه، 15 يوم باه داروا 80 ولا 90 دقيقة ربك تاع live، باش داروا مباشر تاع 90 دقيقه، 15 يوم. وهكذا كوارث من الكذب. عطى ارقام كارثية تاع تحلية المياه هذيك، تاع باش يحلي المياه، قال لها من الجزائر الوحيدة التي تستطيع انها تحلي المياه البحر قراب، ماشي قرابه، متاكد يهضر، ما قالش قرابة هذه من عندي، تاع قرابة 1,4 مليار متر مكعب من المياه تصبح حلوة كل يوم، كل يوم. قال لهم كل يوم ربك، كل يوم. فهمتوا انا علاش ال live اللي ما كملناش؟ مرة عدات قلت لكم يعني البحر الابيض المتوسط راه ça y est ولا jus d'orange، ورانا رايحين الاطلسي، ورانا رايحين البحر الميت والبحر الحي والبحر المبعرن والبحر العريان، ورايحين البحور كاملة. فهمتوا علاش؟ على خاطر قال لكم تبون باللي نحن نقوم بتحليه 1,4 مليار متر مكعب من المياه يوميا، وهي العالم كامل، العالم كامل، العالم كامل اللي يقوموا بتحليه المياه، خاصة تاع الخليج، جماعة وين السخانه، وين كلاهم الدود، وين سخانه بزاف، وين النحل والذبان والخنز، الذبان الازرق هذاك، هذوك كامل كامل في النهار ما يقدروش. العالم كامل باسره لا يستطيع تحلية 10 مليون متر مكعب من المياه. العالم، كرة أرضية كاملة، لا يستطيعون تحلية 10 مليون، هي 9 مليون فاصل 9 مليون متر مكعب للعالم كامل. حنا يا خويا بوتبون راجل الزهرة الفيحاء قال لهم استطيع، قمنا بتحلية ونقوم ولا زلنا نقوم بتحلية 1,4 مليار متر مكعب من المياه المالحة إلى jus d'orange وإلى كوكاكولا وإلى ليكسبو. انتم عندكم رئيس كيما حنا يا المراركه؟ عندكم رئيس كيما حنا؟ قولوا تراش الملك تاعكم هذا، قولوا محمد six تراش يحلي لكم البحر. تبون قال لكم خليوها عليا، خليوها عليا. توانسة قولوا القيس سعيد تراش يقلب لكم البحر حلو. ها الجزائر يا ربك، هذه الجزائر، هذه الجزائر يا بابا، هذه الجزائر حلو حلو، نقلبو ربو حلو الماء، حنايا الماء نقلبو حلو. الطائرات، الطائرات، قال لك طائرات قمنا باستكراء ست طائرات وطفينا النار في 72 ساعة. ça y est، ça y est، هذا ورحنا ودرنا وتفاهمنا مع الميريكان، الميريكان اب الدنيا، مصري ام الدنيا، مع الميريكان اب الدنيا تفاهمنا معاه باللي ça y est هالطائرات العسكرية نقلبوهم يهزوا الماء من اللي كانوا يهزوا السوير. والله يا خاوتي قالها، دوك تشوفوها بعينيك، والله يا خاوتي غير قالها. تحياتي خاوتي على الدعم، ربي يحفظكم. قال لك باللي تفاهمنا مع امريكان، ها دوك ويهضرها بالعربية طحان وما يهضرش ب l'anglais. علاه التصريحات ما يديرهاش ب l'anglais؟ يا sinon اقسم المراديه، المراديه قريبه كيسموه قريبه القنصليه تاع الامريكان. والله ني طارش فيه بالعظم، والله ني طارش فيه بالصباط، يطلع عليه يعطيه طريح مكفره القنصل تاع الامريكان. علاه يهضروا بالعربية باش ما يترجموهاش؟ ترجموهاش، خليوها بيناتهم هك بيناتهم. شوفوا واش قاعد يقول على الطائرات ديال اطفاء النيران وما تم الاتفاق بين الجزائر والامريكان من اجل طائرات اطفاء الاخر. ودوك نقول لكم انايا علاش تبون قال لكم باللي ça y est سيطرنا على الوضع والنار ما بقاش تزيد تشعل. قال لكم ما بقاش تزيد تشعل، يعني تا لو كان تزيد تروح تشعلها، لو كان تروح لمنطقه القبائل وتشعلها ما تشعلش، ça y est خاطر بالت عليها الزهره. الزهرة بالت على منطقة القبائل، والبول تاع الزهراء ما يزيدش ينوض الحشيش، يعني كي ما ينوضش الحشيش واش راح يحرق النار كي تشعلها انت؟ واش راح تحرق لك؟ خلاص ça y est ها. متوفرة حاليا في السوق الدولي، اتصلنا بهم كل، شفنا حتى لكان إمكانية بعض الطائرات تاع النقل العسكري نحولها مع الولايات المتحدة ولا غيرها، نحولها إلى طائرات لإطفاء النيران. اليوم عندنا 20. ال F 32 يا ربك راح يتيري عليه، راح يتيري على القبائل بال F 32. هذا عبد دين الرب، هذا طائرات حربيه راح يقلبها ترش المياه فوق القبائل. ها هو اللي قالها، او هو اللي قالها. ها نعاودوها مع بعضنا. خلينا تدابير راح يخرب. أساس باش الامور ما تتكررش. باش ما تزيدش تشعل النار خلاص. ما تتكررش. حاولنا قدر الاستطاع اقتناء طائرات كبرى لاطفاء النار. رغم ما يقال هنا ولا هناك، الطائرات هذه ما هيش متوفرة حاليا في السوق الدولي. اتصلنا بهم كل. بابا بابا بابا. شفنا حتى لكان إمكانية بعض الطائرات تاع النقل العسكري نحولها مع الولايات المتحدة ولا غيرها، نحولها إلى طائرات لإطفاء النيران. اليوم عندنا شرينا طائرة ما بين 6 طائرات اللي كنا ننتظر اقتناعها. واللي كلفنا بها الجيش الوطني الشعبي. استلمنا طائرة كبرى كبيرة عملاقة بالنسبة للإطفاء. كبيرة ويدير بيديه هكا كبيرة، كبيرة، طائرة كبيرة، زعما يفهم في الحمرة والدواب والزوايل اللي تبعوا فيه، يفهم باللي كبيرة، ما كيدير هكا كبيرة. والكرافاطة وديما هكا الكرافاطة، كرافاطة هذيك تاع 4 دور هذيك. والله يا تبون، والله يا تبون، لعنة الله عليك وعلى اللي شرى لك الكرافاطة هذيك، لعنة الله عليك عليه وعلى اللي شرى لك ال costume هذا. شفنا مع دولة تشيلي أو يحرك الكرافاط، حتى الكراء ما لقيناش. شوف كي يحرك الكرافات او راح يزيد يخرا فيها، او راح يزيد يعني راح يزيد يخرا عليكم بكذبه واحدة اخرى. لا حلك الكرافات لا دلها هكا وجدوا رواحكم، او راح يزيد يخرا عليكم. شيلي على بالك شيلي من افقر الدول في جنوب افريقيا، جنوب امريكا خاوتي، اسف، من افقر. شيلي هذه يعلم بها ربي، حتى هي فيها حكم عسكري. هذا يتعامل غير مع الحكم العسكري على خاطر مرخص طحانين. واش معنى ما يساوي حكم العسكر؟ هو يساوي حكم الرخص، المرخص. اي حكم عسكر تلقى المرخص والطحانين. العسكر وشكون هما؟ المرخص والطحانين. في تشيلي وشكون حاكمينها؟ المرخص والطحانين. والله تلاقيت مع واحد مسكين من الشيلي غير صاري فيهم التير خاوتي، في الشيلي صاري فيهم التير بسبب حكم العسكر. اذا حنايا رانا خريه اكثر من الشيلي. حنايا نشريو نقتنيو طائره من عند الشيلي يا ربك. الشيلي من افقر الدول في جنوب افريقيا، من افقر الدول في جنوب افريقيا هي الشيلي. هذيك خطره برك دخلوا ربهم، دخلوا في بعضهم مظاهرات تقلبت الدنيا. احنايا ارخص المراخص في العالم. الجزائر ارخص دولة بها بالشعب تاعها حاشا الاحرار في العالم. وهذا ما يقوله هذا الحمار. اسمعوا مازالوش يقول. كرينا 6 طائرات اخرى وكانت موجودة في قبل ما تندلع الحرائق. كانت موجودة. بالاضافة الى تقوية 6.